دونك فوالا غادي نحاولوا في هاد ليكزارسيس 2 نحاولوا نخدموا هاد يعني هاد التمرين 12 اللي هو كما كنلاحظوا في الشكل كما شفنا في الكور ان هاد الشكل هذا فكنسميوه ان ديفيزور دو طونسيون. ça veut dire quoi un diviseur de tension? le diviseur de tension هي كتكون عندنا مثلا واحد لا طونسيون يو او وكنقدر نقسمها ونخرج منها واحد لا طونسيون صغيره داكوغ. يعني هذا هو المعنى ديال ديفيزور دو طونسيون، يعني هاد اليو ممكن نقسمها داكوغ، ممكن نقسمها لدي طونسيون مختلفين. اتفقنا؟ دونك هاد لو ديفيزور دو طونسيون غادي نعرفو شنو هو لوبجيكتيف ديالو. دونك لوبجيكتيف بيان سور ديال لو ديفيزور طونسيون سي هو نخرج واحد لا طونسيون اللي هي صغيره داكوغ. بعض المرات كيكون عندي مثلا سي بحال هادشي اللي كيقدر يكون عندي دي فوا مثلا في لي شارجور ولا في فوالا في لي شارجور. ففي لي شارجور كيكونوا عندي لي ديفيزور دو طونسيون. بحال شنو كنعنيو بهادشي؟ مثلا الشارجور كتجي داخله عندك، دونك غادي نحاولوا نديرو ان شيما ونشرحو شويه ابخي نكملوا ليكزارسيس ديالنا داكوغ. دونك ليكزارسيس فانا غادي نصورو فاش نبدا نخدم ونحطو لكم هنايا داكوغ. يعني قبل ما نمشيو نشرحو ليكزارسيس 12 ولا قبل ما نمشيو نخدموا ليكزارسيس 12 فغادي نحاولوا نشرحو شويه لو ديفيزور طونسيون لاش كيصلح ليا داكوغ. سوبوزون ان عندي مثلا عندي واحد الجينيراتور داكوغ، انا كنتوفر على واحد الجينيراتور معين فيه واحد لا طونسيون تيعطيني واحد لا طونسيون كبيره، تيعطيني واحد لا طونسيون مثلا معينه يو او نسميها مثلا، المهم واحد لا طونسيون كبيره نقولوا مثلا كيعطيني 12 فولت داكوغ. وعندي انا واحد الجهاز، عندي واحد الجهاز، هاد الجهاز هذا مثلا اون ديود و ريزيستانس مثلا شي جهاز معين داكوغ. واحد الجهاز معين مثلا كيتكون من ديود و ريزيستانس سوبوزون مثلا واحد الجهاز بحال هكا. عندي انا هاد الجهاز هذا لا طونسيون اللي خصني نعطيه باش ما يعني باش ما دير لياش هاد لا ريزيستانس، باش ما نخربش هاد لا ريزيستانس ولا هاد لا ديود، باش ما يعني باش ما نحرقش هاد لي كومبوزونط، خصني نخليه اون طونسيون ديال، خصني نخليه واحد لا طونسيون ديال مثلا ديال 5 فولت. خصني نخليه غير واحد 5 فولت، ما خصنيش نخليه 12 كامل داكوغ. وانا علاش كنتوفر؟ انا يلاه كنتوفر على هذا الجهاز فيه 12 فولت. دونك كاينه اون تكنيك باش من هاد 12 فولت نحاولوا ناخذوا ديك 5 فولت، ديك 5 فولت اللي خصنا. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولوا نشدوا هذا الجهاز هذا، هذا الجينيراتور، ونحاولوا نديروا ليه دي ريزيستانس داكوغ. نركبوا ليه دي ريزيستانس بحال هكا بحال هكا، واحد لا ريزيستانس بحال هكا وواحد لا ريزيستانس بحال هكا. هاد البلايصه ما كايناش، يعني السلك انا جبته من هنايا غير باش يبان لكم الشكل مزيان. ها هي غادي نزيد ليه هنايا ريزيستانس R1 وهنايا ريزيستانس R2 داكوغ. دو تال فاصون داكوغ، دو تال فاصون انه شنو غادي يدير؟ غادي يخرج ليا هنايا غادي تكون غتكال ليا واحد لا طونسيون هنايا، وغتبقى ليا هنايا واحد لا طونسيون 5 فولت داكوغ. دونك هادي هنايا شحال خصني ندير؟ خصني ندير واحد لا ريزيستانس اللي تاخد ليا داكوغ، اللي تاخد ليا دونك 5 من 12 شحال هاديك، دونك اللي تاخد ليا 7 فولت داكوغ. 7 فولت تاكلها هاد لا ريزيستانس اولا تخدم بها هاد لا ريزيستانس وتخلي ليا 5 فولت لهاد لا ريزيستانس اللي غنجبد منها هاد لا طونسيون 5 فولت باش نخدم الجهاز داكوغ. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال لو ديفيزور دو طونسيون، هو انني نقسم التوتر، نقسم هذيك لا طونسيون باش نستعملها في شي حاجه اخرى داكوغ. دابا نرجعوا ليكزارسيس ديالنا. دونك في هاد ليكزارسيس 12 فهو بيان سور غادي نديرو ليتود ديال ان ديفيزور دو طونسيون. غادي نشوفو شنو هو لو ديفيزور دو طونسيون، كيفاش نقدروا نديرو نحسبوا في هاد لو ديفيزور طونسيون. كما قلنا انا لوبجيكتيف ديال الديفيزور دو طونسيون هي هاد لا طونسيون دو سورتي داكوغ، ديال لا طونسيون في الاخر اللي كناخذ في الاخر هي اللي بغينا نحسبوها داكوغ. بغينا نورمالمون في الدرس راه شفنا ان كاينه واحد العلاقه، دونك بغينا نديمونطريو هذيك العلاقه اترافيغ هاد التمرين هذا. بغينا نبينوا ان هاد يو اس كتكون عندها واحد العلاقه مع هاد يو ومع هاد لي ريزيستانس اللي درنا هنايا داكوغ. دونك غادي نحاولوا نمشيو للسؤال الاول. فالسؤال الاول شنو طلب مني انايا قال لي اكسبريمي لانتونسيتي دو كورون اي اون فونكسيون دو UE de R1 et de R2
d'accord. Donc خصني نحسب هاد لو كورون I بدلالة شنو؟ بدلالة UE بدلالة R1 بدلالة R2 d'accord. دونك فانا غادي نحاول نخدم في هاد لا مايل هادي d'accord. هاد لا مايل اللي فيرمي غادي نحاول نخدم فيها d'accord. دونك وغادي نابليكي قلنا شنو بغينا في سميتو السؤال الاول. بغينا ليكسبرسيون دو I en fonction بدلالة شنو؟ بدلالة UE R1 et R2 d'accord. Très bien. Donc بغينا l'expression غادي نحاولوا نستعملوا la loi d'additivité des tensions يعني نجبروا التوترات. دونك في ان سيركوي فيرمي الا جمعنا التوترات لاسون ديالهم تيساوي لينا زيرو داكوغ. دونك عندنا U هاد لا طونسيون الاولى ديال الجينيراتور UE قلنا لا طونسيون جينيري بار لو جينيراتور كتساوي لينا لا سوم ديال لي طونسيون ديال لي طونسيون اللي قدام. غادي نجيو هنايا غادي نحاولوا نمثلوا لي طونسيون هنايا. فعندي هنايا لا طونسيون UR1 وهنايا عندنا لا طونسيون UR2 داكوغ. ف UE تتساوي لنا UR1 بلس UR2 داكوغ. اشنو درنا؟ خدينا فقط هاد لا مايل هادي داكوغ. خدينا هاد لا مايل ومشينا حسبنا فيها. عندي فيها UE عندي فيها UR1 وعندي فيها UR2 داكوغ. دونك فلا طونسيون ديال الجينيراتور U2 كتساوي لينا UR1 بلس UR2. داكشي اللي غادي يعطينا هاد لا طونسيون اللي غتعطينا هنايا غتكونسوما هنايا داكوغ. تري بيان. و سولون لا لوا دوم ولا دابخي لا لوا دوم فهي كتطبق فقط في لي كوندكتور اوميك في لي ريزيستانس. لا لوا دوم شنو كتقول ليا؟ كتقول لي ان لا طونسيون او بورن ديال واحد لا ريزيستانس راه هي لا ريزيستانس فوا لو كورون داكوغ. دونك R1 et UR2 فهي كتساوي ليها R2 فوا I حتى هي داكوغ. دونك غادي نلقى عندي هاد لي طونسيون ديالي. دونك فغادي نحاول هاد لي طونسيون نغيرهم في هاد العلاقة. غادي تعطيني UE كتساوي R1 فوا I بلس R2 فوا I. حيت الا لاحظتو هو راه طلب مني شنو؟ طلب مني I يعني انا في هاد العلاقة خصني نبين لو I. دونك مشيت بينت لو I سي R1 بلس R2 فوا I. دونك عملت هنايا بلو I العامل المشترك عطاتني UE. دابا I شحال غتساوي لينا؟ I كتساوي لينا UE مقسومة على R1 بلس R2 داكوغ. دونك هكا كنكون لقيت I en fonction de UE de R1 et de R2 داكوغ. دونك انا حسبت لو كورون électrique I. وندوزو لا كيسيون 2. دونك في لا كيسيون 2 شنو قال لي؟ قال لي ديتيرميني واحد لا غولاسيون ما بين US داكوغ اي ما بين UE R1 et R2 ونحسب US داكوغ. دونك تابع قال لي خصني نلقى واحد العلاقة ما بين US وما بين UE ما بين R1 ما بين R2 داكوغ. دونك هاهي بغينا نحسبو US en fonction de حتى هي de U1 R1 et R2. دونك غادي نرجع للشكل ديالي وغادي ننتبه هنايا في الشكل فين هي US؟ هي ما بين هاد جوج النقط. دونك US هي لا طونسيون اللي كاينه هنايا. هاد جوج نقط متصلين بهاد جوج نقط داكوغ. دونك هنايا دونك US هي UR2. دونك دابخي لا فيغور ولا لو مونتاج داكوغ. دابخي لو مونتاج الا بغينا قلنا US كتساوي لينا UR2 داكوغ. تري بيان. دونك US قلنا كتساوي UR2 و UR2 شحال كتساوي؟ ها هي UR2 هي R2 فوا I. دونك US شحال غتساوي لينا؟ سي UR2 فوا I. دونك و لو I on l'a déjà calculé هنايا. دونك سي R2 فوا I شحال كتساوي؟ سي UE sur R1 plus R2. Donc la tension de sortie c'est la résistance R2 sur R1 plus R2 fois UE.
دونك وهذه هي اللي سميناها لا طونسيون سورتي ديال ان ديفيزور دو طونسيون. داكور، دونك نفس العلاقه اللي لقينا في لو كور. دونك درنا لها هنا اون في لا ديمونستراسيون. لا اون ا refait لا ديمونستراسيون. كالكول من بعد طلب ليا لو كالكول دو يو اس. دونك يو اس شحال غادي تساوي؟ غادي نعوض كل ريزيستونس بالقيمه ديالها. عطاني لي ريزيستونس كاملين. ار 1 هي 330، ار 2 هي 300، يو او هي 16. دونك كنعرف جميع الاعداد اللي كاينين هنايا. اي دونك جو كالكول كنلقاو 14,6,5 فولت. داكوغ، دونك نتوما حاولوا تعوضوا عندكم. انا خديت غير لا فالور اللي عاطين في الكتاب، ستادير لا سوليسيون اللي لقاو. يقدروا يكونوا دايرينهم ماشي ايرور في الكالكول ولا شي حاجه. دونك حاولوا حسبوها وتاكدوا منها. داكوغ، وهكا كنكونوا شفنا لابليكاسيون ديال لو ديفيزور دو طونسيون. وبيان سور بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم لاشين ديالنا. والحاجه اللي مهمه هما الاسئله ديالكم اللي توضعوا لي في لي كومونتير ديال لا فيديو. انا كنقرا لي كومونتير كاملين. دونك يكونوا اسئله ولا الحوايج اللي بغيتو اننا نديروهم يعني من هنا لقدام في لاشين. ونتمنى لكم التوفيق.